السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين المشاهدين؟ بخير وعلى خير ان شاء الله. نتمنى تكونوا في احسن الاحوال وانتم تشوفوا الفيديو ديالنا ديال هاد النهار. اليوم انا وبنتي كنا جالسين ما بينا ما علينا، قلنا علاش ما نديروش تراند اللي دار tendance هاد الايام وكاملين حنا نتفرجوا فيه. بصراحة كاملين عجبنا نشوفوا هاد التراند، فخرجنا بجوج وكل وحده دخلت بوحدها تقدات دوك الحويجات اللي هي بغات. اتفقنا على الالوان اللي غادي نتقداو، اختارينا اللون الوردي والاصفر، ال marron والازرق والخضر. اختارينا خمسة ديال الالوان. انا والله ما عرفت شنو خدات هي وهي ما عرفت شنو خديت انا. غادي نبداو. اش من لون نبداو لينا؟ اصفر. يلا تبداي انت ولا انا؟ تبداي انت، تبداي انت. يلا بسم الله. بسم الله. ما توقعتهاش والله، ما توقعتها. الشمعة زوينة. لا poubelle كاع مزيان. اش من لون؟ دابا الابيض. ديري ازرق، ديري ازرق. يلا بداي انتي. من هاد النهار المهمة ديالك هادي. يلا اش من لون؟ نديرو دابا، لا دابا درنا باقينا خضر، ديري خضر. خضر، لا الخضر خليه حتى الاخر، نديرو ال rose. خضر الله ما توقع. نديرو ال rose. ما يمكنش انا اما ما يمكنش والله، خديناهم جوج بحال بحال. هادي ديالي. اش من لون؟ ديري دابا نديرو ال marron. ديري ال marron. هاي انا جبت هادي. انا جبت هادي. ديالي اختي. دابا اخر حاجة الخضر. شكون تحط الاولى؟ انتيا والله ما توقع ديالي. يلا ترارا. انا غدا الحد، غدا الحمام. زوينة والله الا زوينة. يلا.